السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم يابونوا معنا جدد نقول لكم مرحبا بكم، مرحبا بالناس اللي راهم يعطونا في الاراء تاعهم، نقول لكم حماديكم ربي يحفظكم، ورانا نقراو كاع les commentaires تاعكم. ماذا بكم كومونتو معنا وحنا رانا نقراو les commentaires وتشوفوا باللي رانا نقراو les commentaires. قدام نبداو في الحصة نعطوكم رئيس اتحاد، رئيس الغير الشرعي ورئيس اتحاد بارادو واش كان يتكلم، نشوفوا. C'est pas pour الاسماوات. علاش souvent الاسم الكبير تاع المدرب vous allez payer l'image. Parfois كاين مدربين عندهم نفس الكفاءة كيما المدرب هذاك اللي عنده اسم كبير، بصح الاسم كبير راح كيما نقولوا حنا يكون عنده السعر تاعو كبير غير لان vous payez l'image تاع هذاك الاسم اللي راك جايبه. انا نقدر نقول سمحوا لنا هذه دخلت فيها انايا. كي قال لكم باللي مدرب كبير ويكون غالي ويكون الدراهم تاعو، علاه جاب الكاراز جبتو ب 5000 اورو؟ الكاراز جبتو ب 5000، طرداتو غرناطة 3 ماتش طرداته وروحت حتى جبتو ب 5000. الا جبتو ب 5000 قلنا راك جبتو ب 68000 اورو، جبتو ب 68000 اورو شهريا. سي محمد، انت كي تقولنا باللي جب entraîneur كبير بصح ما يهمش، بصح شا جبت؟ رجاله اللي قبلك جابوا مدربين بالك كانوا راحوا البطالة بصح كانت عندهم شخصية قويه. حليلو من بعد راح جاب غوركيف، غوركيف جا يكمل شتا خدم حليلو، كمل شتا خدم l'équipe كملها. انتوما اللي طلقتوا الدعايات باللي غوركيف لعب المستوى تاعو، حنا كنا نربحوا بالسبعه وقلتوا المستوى ولا وين. غلطتوا الشعب، غلطتوا بعض الناس، حنا ما غلطتوناش. حنا كنا نقولوا لكم يا ودي الشيطان، يا ودي نربحوا بالسبعه وانتوما ماشي باغيين، منارفيين كي نربحوا ينرفوكم، ولا بالشيخ يتناربا كي الجزائر تربح، ولا يتناربا ولا على لي ولا ب les nerfs، خاطر على ولا يقارع يخسروا يربحوا. واحد كي يكون يقارع الحاجة ويخسروا ولا يتناربا، الناس ولا تناربا كي نربحوا. نحوسوا على الكفاءة. أنا شخصيا نخمم باللي يقدر أعضاء من المكتب الفيدرالي اللي راهو مرشح معايا يكونوا عندهم أفكار مختلفة. أنا نقول لك الأفكار تاعي، أنا نفكر بأن لازم يكون عندنا ناخب وطني عنده كفاءة حتى ولو يعني الاسم ماهوش حاجة كبيرة. وأنا نامن، وهذه راح نقترحها إن شاء الله غدوة إذا كنا على رئاسة الاتحادية، باش الناخب الوطني يكون في الجزائر. الناخب الوطني اللي يجي 3 ايام ولا 4 ايام في الشهر، هذا بالنسبة لي غلطه كبيرة. لازم يعيش الكره الجزائرية، يمشي للميادين الجزائرية ويكون يعرف الحقيقة الكره الجزائرية، والمنتخب الوطني لازم يكون زتشي انت قلت هذا لازم يقعد هنا ويعيش هنا ويولي يشري الزروديه هنا ويشري البطاطا هنا ويروح لل marché هنا، يولي يشري، يولي يلبس سروال تيرقال هنا، يشوي انت تقول له نزوجوه هنا، يعاود الزواج يقعد هنا، ندبروا له وحده يقعد هنا، يقعد معاكم فماك في ال quartier، يقعد مجمع قهوة ويقعد ولا يولي يروح معاكم للقهوة يجمع في القهوة normal، يجمع ما يقصر معاكم. انت ما يقول لك كلمة طيق عليه، طيق عليه، ادي معاه قرار قول له روح بالتراضي، طيقي عليه قول له غير روح. هو ما قعدلكش. هو على بالك باللي اول مدرب جا الجزائر في تاريخ كرة القدم الجزائرية، مدرب يجي يسيب التربص بادي قدامه بيومين. يا زاتشي ما تحشمش، جو تغلطوا الناس لا غادي نديرو غادي نعملو bon غادي يا bon bon بومبا، عشات بومبا مطرقه، اي bon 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 عشيتو مطرقين بومبا. طيق عليه، طيق عليه في حاجة صغيرة. احنا غوركيف كان قاعد هنايا، حليلو كان يجي كان ساكن في سيدي موسى، حليلو كان ساكن في سيدي موسى. هذا الكذب تاعكم وقعدتوا تكذبوا على الناس، ما كنتوش تبعوا في الجزائر. ما كنتوش تفرجوا في الجزائر، ما كنتوش تتبعوا الاحداث تاع الجزائر. انا نتحدى اي واحد حالي لو كان ساكن هنا، كان ساكن في سيدي موسى، زيدوا نقول لكم قور كيف كان ساكن في سيدي موسى، انا باقي حاير. قال لك كان يقعد 3 ايام ويروح. وين 3 ايام؟ وين شفتوها 3 ايام؟ حالي لو كان يقعد هنا يقرا joueur يجي وكان يدير تربصات للاعبين لهنا المحليين تاعكم، كان يدير لكم تربصات. قول كيف كان يدير لكم تربصات. دروك انت الهضرة اللي كنت تهدر فيها دروك عطينا منها غير نقطة خضراء، غير نقطة صغيره، نقطة صغيرة دار هذا الهضرة اللي هدرتها دار هذا l'entraîneur، نقطة غير صغيرة دار هذا l'entraîneur. جا لهنا، جاو لعابه يكملوا من قسنطينه اسبانيا، من البليده كملوا ال partie قلع. ما تفرجش finale Coupe d'Algérie، تفرجها تكذبوا علينا، ما تفرجهاش. سبحان الله، وروا الناس تفرج نهار اللي جا تفرج لهنا في وهران مولوديه مع المولوديه، تفرج فيهم. من بعد تفرج وين؟ تفرج وين راح؟ وين راح؟ تفرج غير في ال Nationale deux بارادو، تفرج غير في بارادو، ما تفرجش في بارادو. زيدوا كملوا. احسن لاعبين في البطولة تاع القسم الاول والثاني في الجزائر، اللي يقدروا يكونوا 25 او 30 لاعب، اللي دائما يعني يكونوا في تربصات كما نقولوا احنا شهرية تاع 3 ايام 4 ايام، ولما يكونوا تواريخ فيفا نجيبوا احسن لاعبين اللي ينشطوا في البطولات الاوروبية، اللي صح رايحين يمدوا زيادة للفريق. وهذوك اللي رايحين ان شاء الله نجيبوهم لازم يكونوا شو كلمة اللي يقولها، كلمة اللي تضر، كلمة هذا président. هذوك شكون؟ هذوك شكون هما؟ شكون هما الجزائريين؟ شكون هما هذوك؟ هذوك شكون هذوك؟ اقول لاعبين محترفين اللي هم في اوروبا، لاعبين الجزائريين اللي راهم يلعبوا في الاحتراف. كي تقول هذوك، هذوك شكون؟ شكون هذوك؟ هذوك الناس ما فهماتكش. انا كيما هكا كون ما جيتش نعرفك premier jour تاعك نشوفك تقول لي هذوك، نقول شكون هذوك؟ وين جايين هذوك؟ وين جايين هاد الدولة هذه؟ وين جايين؟ عاودوا سمعوا غير فماك. زيادة للفريق، وهذوك اللي رايحين ان شاء الله نجيبوهم لازم يكونوا احسن بكثير من اللاعبين المحليين، لان انا نقدر نقول لك باللي mais تسمع احسن بكثير من اللاعب، تحسب باللي لهنا كاين واحد راه في ال niveau مع فيغولي، كاين واحد في ال niveau غير شوية، niveau بعيد شوية على كيما ابراهيمي. عندنا احسن حراس هنا، خير من بولحي، عندنا خير من ماندي. وبالمناسبة بالشيخ ماندي ربح 4-0 اليوم، الطرطق الطرطق ولا مازال الطرطق؟ فين يقولوا من لا إيه، ربح ليفانتي غادي على بالك غادي تقولنا غادي يربح ليفانتي، تهضروا لي على ليفانتي. خسر كون خسرنا، كون خسر مع الريال كنت غادي تقولوا الريال، بس الريال عطاتو طريحه واليوم ربح ب4. هذه هضرتك تتنرفا. وانت يا كي تقولنا يا غير الشرعي، يا غير الشرعي، انت كي تهدر يا غير الشرعي وتقول باللي لازم يكونوا احسن بكثير بعض اللاعبين، تما تجيب 5، تجيب انت تما انت عندك خير من محرز، ميطرات محرز، عندك خير من بلطالب، عندك راجل كيما بلطالب، عندك واحد كيما محرز. بلطالب انتوما تاهمينو وانتوما تعرفوا شو تعرفوا بلطالب وين ال niveau تاعو. هود النهار اللي ولا يلعب ولا يكوبري ولا كاع النهار لاهي يشوف فيه عطال طالح هو مولي، يشوف عطال طالح هو مولي. بالسيف تقولوا باللي بلطالب ما دارش، بصح بلطالب mais كان ماندي في بلاصتو، في غولي في بلاصتو، بلطالب كان تبان الخدمة تاعو، بلطالب كان يمد rendement. بلطالب وين طاح ال niveau تاعو؟ تلفتوا له ال système تاعو وين؟ mais درتوا له عطال، وين درتوا له عطال؟ غادي نشوفوا عطال، نشوفوا عطال. الناس اللي قلتوا باللي ما يلعبوش بالون نشوفوا، نزيدوا نكملوا. à valeur égale انا نخمم بان اولوية للاعب المحلي à valeur ايام، ولما يكونوا تواريخ فيفا سمعوا نجيبوا احسن لاعبين اللي ينشطوا في البطولات الاوروبية، اللي صح رايحين يمدوا زيادة للفريق. مستوى متقارب باللاعب المحلي. اللاعب المحلي شكون؟ تاع بارادو، رانا نشوفو تاع بارادو يطلعوا. انت كون قلت باللي الاولوية، يا انا جيت رئيس اتحادية الاولوية اللاعب تاع بارادو، كون هدرتها كيما هاك تجي حلو، نسلموا عليك ونقول لك صحيت، راك خدمت وراك خدمت لروحك. حنا بارادو نعرفوها من 94، 2017 خرجت بالسبعيني، حتى جيت انت باش دمرت بعطال وراك تدمر في اللعابه. بن موسى هذا gardien تعرفوا غير انت ويعرفوا اصحابه ويعرفوا الصحافة لما يضربوا لك الشيتا. زين عامر هذا اللي يعرفك، هذا اللي يعرفه. انت فماك ما تقولش باللي الافضلية للاعب المحلي، ما تقولناش الافضلية للاعب المحلي، قول باللي الافضلية للبارادو، اللاعبين تاع بارادو يلعبوا l'équipe nationale افضلية normalement. كيما قلت انا، حنا دروك ما حوسناش عليك وقلنا نهار الاول قالنا وحنا قبلنا. اذا رضا. يا ودي شو بيقول لكم، ان شاء الله بربي هذو الايام، هذو اياماتهم راهم قراب ان شاء الله بربي، ما همش مطولين، ما همش مطولين، ما همش مطولين ان شاء الله بربي.